السلام عليكم من جديد. دابا غادي نكملوا لو طابلو نتاع لو كود دو برودكسيون تاع لي موديول اللي عندنا كاتيجوري ا و كاتيجوري بي. بالنسبه لي ديما عندنا شارج ديريكت و شارج انديريكت. شارج ديريكت ناخذو من لي زانفورماسيون. مادام عندنا شارج ديريكت هنايا في لا برودكسيون غادي نشوفوا هنا داكشي اللي خدمنا فيه. مادام هذا سومي برودوي دونك كنخدمو في لا برودكسيون الجايه. عندنا في لا كونسوماسيون عندنا هنايا ديجا راح قسمنا بين لي سورتي ديال الكاتيجوري ا و كاتيجوري بي. دونك 15 تاع كاتيجوري ا عندنا ب25 درهم. شحال تنقمت لنا الكاتيجوري بي ب45,000. 45,000 25 درهم. شحال تنقمت لنا. نمشيو لاتولي تاع لو مود اللي هي لور دو مان دوف. غادي نمشيو نشوفو لي زانفورماسيون. طابلو تاع لور دو مان دوف ها هو. عندنا في لاتولي دو حيت حنا دابا في لاتولي هي اللي كتخدمنا لي بلاط. حيت فاش كنقراو داك النص الاول هو اللي كيفهمنا لا بروسيجور اللي غادي نتمشاو به من بعد لا كلاس وبين لاتولي 2 و 3 هما اللي كيعطيونا لو برودوي فيني. وعندنا لاتولي برودوي كيخدمنا غير لاتولي 2 والبرودوي بي كيزيد عليه لاتولي 3. دونك هنايا عندنا 8000 درهم في لاتولي 2 منها 4000 ساعه ديال لي موديل كاتيجوري ا. ها هي 4000. عندنا مانيش هويلي نشوف حاجه ونطق حاجه. 3000 ساعه ديال لاتولي الكاتيجوري ا. عندنا 3000 ساعه ديال الكاتيجوري ا بشحال ب15 درهم. ها هي شحال غادي يبقى لنا يعني 8000 ناقص 3000 غتعطينا 5000. يعني كاتيجوري بي كتحتاج لنا 5000 ساعه في لاتولي 2 ب15 درهم للساعه. دابا نمشيو لاتولي 3. عندنا حنا في لاتولي 3 كيحتاجوا غير الكاتيجوري بي هما اللي كتحتاج لاتولي 3. دونك 800 ساعه لاتولي 3 هي 800 ساعه كل ساعه ب20 درهم. ها هي لاتولي 3. كنمشيو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت كناخذوهم في طابلو دو شارج انديريكت. في طابلو دو شارج انديريكت شنو عندنا؟ مادام هنايا عندنا لاتولي 2 عندنا هي 26 درهم لاش لور دو مان دور. يعني هنا عندنا 3000 ساعه ب26 درهم. ها شحال تنقات لنا هنا 5000 ساعه ب26 درهم في هذا الشيء في الشارج انديريكت. وعندنا لاتولي 3. لاتولي 3 كتدخل غير في لا فابريكاسيون ديال لي موديل كاتيجوري بي. وهنا عندنا 20000 نيت كنبقاو نتاكدوا منهم. هنا عندنا 13 عندنا 20000 ديال حيت هنا عندنا لارتيكل فابريكي. شحال نتجنا 20000. عندنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير هي عندنا 20 ارتيكل اللي نتاع لا برودكسيون تاع الكاتيجوري بي. كل ارتيكل كيتنقام لينا ب 13.7. نورمالمون راه 13.7 هنايا ماشي 13.7 غتعطينا هذا التوتال هذا. دونك ديما كنشوفوا لو كود دو برودكسيون شحال برودوي زينا. عندنا هنايا في لا برودكسيون تاع لي زارتيكل ا حيت كل واحد بوحدو عندنا 7500 وتاع لي زارتيكل دو 20000. هي 7500 وهي 20000. هذا بشحال تنقام علينا كما قلنا كنديروا التوتال مقسوم على 20000 وهنا التوتال مقسوم على 7500. هنا كنكملوا لو كو نتاع لو برودكسيون. كنمشيو لانفونتير. عندنا الكاتيجوري ا وكاتيجوري 2. كنمشيو نشوفوا ستوك انيسيال ديال الكاتيجوري ا. هو ستوك انيسيال 1500 ب70 درهم. ها هي ستوك انيسيال 1500 ب70 درهم. كنشوفوا لي سورتي لي زونطري هما اللي عندنا اللي حسبناهم هنايا 7500 ب66.4 هما لي زونطري هما اللي عندنا في لو كود دو برودكسيون. ومن بعد نشوفوا لي سورتي هما لي فونت 8000. ولكن ما غنديروش 8120 لا غنشوفوا بشحال تنقاو لينا. كما قلنا هنايا ديما التوتال ديال هذا كنديروا التوتال ديال هذا البري يونيتير اللي كيكون عندنا هما اللي كنكوبيو في هذا البري يونيتير كلشي هنا ولا تحاسب علينا على كلشي. المهم حيت حنا كنخدموا بالكميب بلا ما نعاود لها الشرح. بالنسبه لهذه 8000 درهم كما قلنا نتاع لي فونت شحال بعناها بشحال تنقام لينا لكل ارتيكل بعناه. بالنسبه للستوك فينال كما قلنا ديما 9000 كنقسموها ب 8000 تعطينا ستوك فينال اللي هي 1000. وحتى كنلقاوه هنايا راه عطينا ستوك فينال اللي هو 1000. كنمشيو للموديل الاخر اللي هو كاتيجوري بي. بالنسبه للكاتيجوري بي نفس الحاجه ستوك انيسيال ستوك انيسيال غيكون عندنا حتى هو في ستوك انيسيال. ها هو ستوك انيسيال 5000 ارتيكل ب 76 درهم. هنا لي زونطري كناخذوهم من الطابلو اللي قبل. من هنا لي زونطري
عندنا لي سورتي، كنشوفو لي سورتي لا فونت 24,000، ها الفونت 24,080، وستوك انيسيال هذا ناقص، هذا باش تعطيك ستوك انيسيال، ستوك فينال باردون. صافي هنا كنمشيو عتاكي شنو باقي لينا، الكو دو روفيان. المهم كو دو روفيان كنديرو الكو دو برودكسيون زائد لي فري تاع ديستريبيسيون. الكو دو برودكسيون هما اللي طلع لينا اللي حسبنا دابا قبل. كنشوفو لي فونت شحال بعنا، حيت عندنا هنا لي برودوي كل كاتيجوري بوحدو. عندنا لي سورتي هنا دابا نورمالمون لا فونت ماشي كونسوماسيون. المهم السورتي الاول عندنا 8000 تنقام علينا ب67 درهم، والاخر 24,000 تنقام علينا ب80. هاي 8000 بسبعة، داكشي اللي راهم كاتبين بعدا 8000 ب67، ها والاخر 24,000 ب150. نورمالمون باردون في 80 راني ندخت، انا بقيت نقولها ب80 هاد ستوك، هاد السورتي اللي عندنا هنايا، السورتي اللي عندنا هنايا كنحطوها هنايا، هما لي سورتي حيت حنا راحنا قسمين بين او بي. دونك لي فري دو ديستريبيسيون كنمشيو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت نتاع الديستريبيسيون بكل 1100 درهم تاع شيفر دافير. عندنا 2.8 لكل 1000 درهم ديال شيفر دافير. دونك عندنا هنا شيفر دافير لي فونت اللي عندنا هنا، عندنا 9600. هنا شنو دارو هنايا، نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير باش نفهمو. كنمشيو هنا لي فونت، نديرو مثلا 8000 ضروبة في 120 عطاتنا، هي 120 عطاتنا 960,000. كنقسموها على 1000 حيت 100 درهم على كل شيء خدا، 100 درهم يعطينا 9600. 9600 هي نفس الطريقة اللي غادي نديرو بالنسبة للكاتيجوري بي، اللي كنشوفو 124,000 مضروبة 24,000 مضروبة في 150 وكنقسموها على 100. صافي هذا هو شيفر دافير، يعني كل 100 شيفر دافير من لي فونت، كل 100 درهم من لي فونت نحسبوا عليها 2.80 درهم في الديستريبيسيون. صافي هنا كنديرو المونطون توتال. المهم هنايا راه ما كنفيريفيش معكم لي مونطون. هنايا عندنا واحد الاخرين، واحد لانفورماسيون هنايا كيقول لك بلا شارج ديريكت و ديستريبيسيون عندنا لي شارج انديريكت وفيها حتى لي شارج ديريكت، هما راه زادوها لنا في لي زانفورماسيون، زادوها لنا صافي. هاد لي شارج ديريكت عندنا 131,020 وعندنا 432,000. المهم هاد ليكزارسيس معرفاش غيدير في ليكزامان، مكنظنش غيدير بحال هاد لي زيكزارسيس هادو، راه خصهم بزاف د الوقت وبزاف د التركيز. المهم بالنسبه لهذيك غادي ناجوتيو هذيك 13,120 وهذيك 43,200 وهكذا. كنديروا لو مونطون وكنقسموا على لا كونتيتي. ديما قلنا لا كونتيتي نشوفوا العدد اللي حنا نهضروا عليه، كو دو برودكسيون، الكو باردون دو روفيان، يعني شحال بعنا. كنهضروا على شحال بعنا 8000 درهم، 8000 كونتيتي بعنا، وهنايا 8000 كونتيتي، 24,000 باردون كونتيتي. صافي كونطا اناليتيك كنديروا البري دو فونت، كنشوفوا لي فونت تاعنا فين راهم. لي فونت ها هما لي فونت. كنديروا 8000 مضروبه في 120 وكنديروا عاوتاني 24,000 مضروبه في 150، حيت هنايا بشحال بعنا وبشحال تنقام علينا حنا في الاول. تنقام علينا ب 72,000 الواحد، ولا تنقام علينا عندنا 24 واحد تنقام علينا ب 86، وهذا ناقص هذا كيعطينا المونطون. صافي هذا ما كان. قالك interprétation, l'entreprise fabrique et vend du modèle de catégorie A qui remporte un bénéfice unitaire de 48 dirhams et un bénéfice global. مهم يفابريك du modèle de catégorie B qui remporte un bénéfice. المهم هنا هذاك على l'interprétation هاد لو bénéfice هذا شحال ربحت لونتربريز وداكشي. المهم كنظن هنايا صافي سالينا لي زيكزارسيس ديال لي تي دي ديال ميسيو غيمي ديال
كونت اناليتيك كاملين اللي تيداو ب4. نتمنى ان شاء الله انهم يكونوا فادوكم لحد الان، وكنظن انهم كل ما فادوكمش اللي قبل ما غتضموندوش باش انني نزيد نكمل. فنتمنى ان شاء الله ان ربي يوفقكم ويوفقنا للخير ان شاء الله. وتهلاو ليا فراسكم، ونلتقي في موديولات اخرين على لا. المهم اي حاجه احتاجيتوها مرحبا، خاصة نكونوا نفهموها وعندنا من بارطاجيو معكم، فبارطاجيو معكم تحت شعار البارطاج. يلا تهلاو في راسكم الخوت، وما تنسوناش بشي دعيوه من القلب. يلا باي باي.